السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم معايا من جديد في هاد الوصفة تاع الهامبرغر. هنا همبرغر تبغي تيا الحجم اللي راكي باغية ديريه ديريه، يجي صغير يجي كبير، ميني همبرغر كيما تبغي. نروحو مباشرة للمقادير. طريقه التحضير: عندك كاس حليب، ربع كاس زيت، ملعقة كبيرة مملوءة خميره تاع الخبز، ملعقة سكر كبيرة، وقرصه ملح، وبياض بيضة، والصفار خليه راح تحتاجيه من بعد. تخلطي هاد المكونات مليح مليح بالخلاط اليدوي وتضيفي لهم شوية فرينه وتخلطي تاني مليح. تخلي هذا الخليط يرتاح على جهة، يعني حتى تشوفيه باللي يتفاعل، يعني دار فقاعات. بعد ما يتفاعل الخليط كما راكي تشوفي في الصورة، تبقاي تزيدي في الفرينة حتى تتحصلي على عجينه تتلصق. يعني هاد الكمية او هاد المقادير يخدموا لك كمية لاباس بيها، خاصة ولا خدمتي به الميني همبرغر، يعني صغرتيهم يخدموا لك كمية لاباس بيها. بعد ما لميت العجينة وتحصلت على عجينه مليحة، حكمت ملعقة كبيرة تاع زبدة، يعني تاع دهان، وتدخليها فيها وتعجني، تعجنيها مليح حتى تتحصلي على عجينه ملساء. تقسميها بين اثنين، وكل جزء تقسميه اجزاء متساوية كما راكي تشوفي، وتكوريهم يعني بطريقة سهلة جدا. شوفي كما راكي تشوفي، يعني والعجينه تجي ملساء وتساعدك في الخدمة، وتخليهم جهة يطلعوا في خاطرهم يرتاحوا. بعد ما ارتاحوا شوفي essayez باش تطبزيهم كيما نقولوا حنا، تدركي عليهم بصح ماشي بزاف كيما راك تشوفي، وتعاودي تخليهم يرتاحوا في خاطرهم. بعد ما يرتاحوا تحكمي هذاك الصفار تاع البيضة اللي كنتي خليتيه على جهة، زيديه زوج ملاعق حليب وتخلطيه مليح، وتدهنيه هذوك الكريات تاع العجين بهذاك الخليط، وديري من فوق شوية جنجلان وديريه يطيب. بعد ما يطيب راح تحصلي على نتيجة رائعة. شوفوا كيفاش يجي شباب بزاف. بالنسبة للحشو ولا باش تعمريه، هنايا عندك الاختيار. انا كانت عندي شوية كفته درت لها، جبدتها من راها باردة، درت لها شوية chapelure، يعني 2 ملاعق كبار تاع chapelure، وفلفل اسود وملح والبيض، هذا مكان. وشكلتها كما راكم تشوفوا على حساب الحجم تاع الهامبرغر، ودرت شوية تاع زبدة في المقله وقليت هذوك اللحم اللي عندي. بعد ما قليت اللحم خليته على جهة، وجيت شوية سلطة وشوية طماطم باش نخدم هذاك الهامبرغر. الهامبرغر هنا يليق يكون بارد، يعني باش ما يغبنكش، باش كي تقطعيه ولا كي تحلية ما يتفتتلكش، لخاطرش العجينة شابه بزاف. voilà كيما هكا ديري. درت انا هنا مايونيز صنع منزلي، يعني تجي شابه، تجي كيما la sauce وتجي بنينه. اي صوص تبغي ديريها هنايا ديريها. درت مايونيز ودرت هذيك الحبة تاع الكفتة مقلية، وزدت السلطة كما راكي تشوفي، ودرت الطوماطيس، ودرت فرماج، شريحة تاع فرماج، وبلعت من هاد ال cure-dents هادو تاع التزيين. هذه هي الحبة تاع الهامبرغر، يعني جربوه ما رايحينش تندموا، وصفه رائعة جدا جدا. نتمنى تكون تعجبكم، ومع السلامة.